هذه إذاعة إرنا. الكريمات مستمعاتي والأكارم مستمعي ذات أرينا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الجمعة 6 من مارس. كما عودناكم مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، نستهل برنامجنا معكم ابتداء بنشرة للأخبار، ثم يقدم لكم الزميل أحمد شريف وضمن إعادة لبرنامج نافذة ثقافية اللقاء الذي أجراه مع الشاعر والقانوني الأستاذ عبد القادر محمد هاشم. قبل ذلك مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، يقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها: العثور على 10 مهاجرين إريتريين داخل حاوية في بريطانيا، توقعات إيجابية للاقتصاد السوداني بعد رفع العقوبات الأمريكية، وفاة الأمين العام الأسبق للأمم المتحدة خافير بيريز ديكويار. كانت مستمعي ومستمعات الأفاضل تلكم عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. هذه إذاعة إرنا. أفادت سلطات الهجرة البريطانية بأنها عثرت على 10 إريتريين داخل حاوية قادمة من ميناء في بلجيكا. وقالت السلطات بأنه تم نقل امرأتين وطفل بصورة عاجلة إلى المستشفى في مدينة هل البريطانية، وأن بقية المهاجرين يخضعون لفحوصات طبية شاملة. وأكدت السلطات بعد استجواب المهاجرين بأنهم قادمين من بلجيكا على متن الباخرة الإنجليزية كينج جورج، وأنهم كانوا داخل إحدى الحاويات المبردة التي تستعمل لنقل الأطعمة المجمدة. الجدير بالذكر بأن العديد من المهاجرين يستخدمون الموانئ الفرنسية في الشمال وكذلك بلجيكا لمحاولة عبور البحر والوصول إلى بريطانيا. وكانت السلطات البلجيكية قد عثرت من قبل على عدد من المهاجرين القادمين من مدينة بروج، والذين كانوا يحاولون مغادرة بلجيكا إلى بريطانيا عبر إحدى شاحنات النقل البري. نقلت وكالة السودان للأنباء عن الخبير المالي السوداني عمرو زكريا المتخصص في أسواق المال العالمية إيجابية خطاب الخارجية الأمريكية بخصوص تأكيد انتهاء إشكال العقوبات الاقتصادية المفروضة على السودان كافة. وأشار الخبير المالي لوكالة السودان للأنباء إلى ارتفاع أسهم شركة سوداتيل إلى 11%، فيما ارتفعت أسهم شركة سلام السودان إلى أكثر من 12% في الأسواق العالمية خلال الساعات الأولى ليوم أمس. ولفت إلى أن الخطاب يعد سندا مهما للمصارف العالمية لإعادة العلاقات المصرفية مع السودان وإزالة العقبات المالية والتجارية التي تعوق المعاملات. وأضاف أن الخطاب يسهم أيضا في إيجاد مرونة في عمل الشركات والمصارف العالمية مع السودان وفقا لشروط محددة، وتوقع المزيد من الانفتاح بأسواق المال العالمية خلال الفترة المقبلة. وكانت موجة من الارتياح قد عمت السودان بعد إعلان الخارجية الأمريكية رفع كافة العقوبات الاقتصادية عن السودان. ذكرت أسرة الأمين العام الأسبق للأمم المتحدة خافير بيريز ديكويار بأنه توفى أول من أمس من 100 عام في منزله في ليما عاصمة بيرو. وكان أهم إنجاز للأمين العام الأسبق للأمم المتحدة ديكويار هو نجاحه في وضع حد للحرب الإيرانية العراقية، والتي استمرت لمدة 8 سنوات في عام 1988. وقال الأمين العام الحالي للمنظمة الدولية أنطونيو غوتيريش في تصريح له أنه حزن حزنا عميقا لنبأ وفاة ديكويار. وقال غوتيريش في تصريحه مثنيا على سلفه الراحل: كان رجل دولة بارع ودبلوماسي محنك ومصدر إلهام ترك بصماته على الأمم المتحدة وعالمه. تخرج بيريز ديكويار من كلية القانون التابعة للجامعة الكاثوليكية في ليما، وانخرط بعدها في السلك الدبلوماسي لبلاده. وفي عام 1981 انتخب أمينا عاما للأمم المتحدة، وكان خامس أمين عام للأمم المتحدة وأول شخص من أمريكا اللاتينية يتبوأ هذا المنصب. وقاد المنظمة في حقبة شهدت مواجهات حاسمة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي إبان فترة الحرب الباردة بينهما. بهذا الخبر مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية نشرتنا الإخبارية، وهذا تذكير بأبرز عناوينها.
إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. العثور على 10 مهاجرين إريتريين داخل حاوية في بريطانيا. توقعات إيجابية للاقتصاد السوداني بعد رفع العقوبات الأمريكية. وفاة الأمين العام الأسبق للأمم المتحدة خافير بيريز ديكويار. استمعتم فيما مضى مستمعي ومستمعاتي الأفاضل إلى نشرة للأخبار قدمناها لكم من إذاعة أرينا. متابعة طيبة أرجوها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. من إذاعة إرينا الدولية في باريس نحييكم سادتي في حلقة من برنامج نافذة ثقافية. ويسرنا سادتي أن نلتقي بالشاعر الكبير الأستاذ عبد القادر محمد هاشم. وحقيقة مولانا عبد القادر هو رجل قانوني من الدرجة الأولى، ولكنه شاعر كذلك وأديب من الدرجة الأولى في الشعر العربي الفصيح. وحقيقة أنا التقيته وتعرفت عليه عبر السوشيال ميديا في وسائل التواصل الاجتماعي، قرأت له وتأثرنا بكتاباته، فهو شاعر مجيد، ولم نلتقي إلا على الكتابات والرسائل، ولكن وسعيت كثيرا سادتي أن ألتقيه، وها نحن اليوم بحمد الله نلتقيه من مقر إقامته في السودان الحبيب، ولذلك نحن سعيدين بهذا اللقاء. أستاذ عبد القادر، مرحب بك في إذاعة إرينا الدولية من باريس. هذه إذاعة إرينا. أرحب بكم جميعا، وأرحب بالأستاذ الفذ الأستاذ أحمد شريف، ذلك الأدبي البارع والمتمكن في علوم اللغة العربية والعلوم الأخرى. أقول ابتداء أبدأ بمرثية شيخنا الشيخ محمود أبو هوى علامة عصره الذي توفي في يوم الاثنين 6 شوال 1440 هجرية، الموافق 10 من يونيو 2019 ميلادية. تقبله الله عنده في العليين وأفاض عليه كآبيب رحمته. آمين إن شاء الله. تفضل أستاذنا عبد القادر. للعلم أنت وللشريعة مورد، لكن سواك إذا يقارن ملود. الناس قد كانت تتيه وتشرد، فجعلتها بهدى المعارف ترشد. إن كان غيرك قد تضاءل علمه، أو كان يجتز القشور ويجرد، فلأنت في سعة المعارف آية، ولذا فأنت المنتوى والمقصد. لما أتيت الناس صنت عقولهم، تمحو الجهالة عنهم وتبدد. أحييتهم لما غفوا بجهالة، حييتهم لما صحوا وتجددوا. كم من بصائر في العماء طميسة، لكنها لما تجيئك ترشد. أمعلم الفصحى وصحة منطق، كم ألسن عوج ظللت تسدد. عربية التنزيل أنت إمامها، ولأنت في علم الشريعة سيد. يا سائلي عن شيخنا وعلومه، أستاذنا ذاك الخضم الرائد، ومفسر القرآن ناشر هديه، بمواهب في غيره لا توجد. فاسأل متون العلم من لشروحها، غير الإمام له البيان الأجود. فالسنة الغراء قد أضحى لها، أوفى البيان لدى الإمام وأوكد. والفقه بين أصوله وفروعه، يجتازه شرحا فلا يتعقد. سائل به كتب الأصول جميعها، وهي التي من كثرة لا تسرد. واسأل به فقه الفروع مذاهبا، كل عليه لفهمها يتردد. والنحو من أرقى العلوم مراتبا، والشيخ في النحو النوى والمورد. إن سيبويه يرى الأئمة أنه
في النحو عالمه الخبير المفرد، وله الإمامة والبقية تلوه، من بينهم زجاجهم ومبرد. فإمامة النحو المعاصر كلها لإمامنا بتمامها تتأكد، إذ ما يدرسك الكتاب أو الندى أو غير ذين يرعك فيه تفرد، إذ يشرح الألفية العظمى ترى عظمى القرائح بالسنة تتوقد، فيحل شائكها بكل سلاسة، فإذا العصي مذلل وممهد، والصرف مسلكه عليه عورة، لكنه عند الإمام معبد. أما البلاغة والبديع فشيخنا ببيانها منه الجميع مزود، وترى العروض مع الإمام يحوزه وترى العروض مع الإمام يحوزه، وترى العروض مع الإمام بحوره، تحلو لديه فتستطاب وتورد. والقصيدة طويلة أستاذ أحمد، أكتفي منها بهذا القدر. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. شكرا جزيلا أستاذنا العزيز عبد القادر محمد هاشم. سيداتي آنساتي سادتي، رحبوا معي بهذا الشاعر الفحل الجميل القوي الرصين المفلق. نحن نشنف أسماعنا وأسماع المستمعين بهكذا شعر. شكرا لكم وشكرا للمستمعين. أنا عبد القادر محمد هاشم، الآن في السودان، ومن السودان، وعلومي في المقام الأول هي علوم اللغة العربية من صرف ونحو وبلاغة وأدب في المعاهد، وفي المعاهد الدينية المعروفة هنا في السودان بالذات يعني. جميل. في السودان وما زالت المعاهد الدينية فيها التدريس ليس بالدرجة التي كانت فيها في الثمانينيات وفي السبعينيات من القرن الماضي، ولكنها ما زالت موجودة. التدريس والمعاهد الدينية تعنى بعلوم الشريعة الإسلامية وعلوم اللغة العربية، وأنا خريج المعاهد. ولذلك المعهديين دائما نراهم نجدهم دائما لغتهم فصيحة وقوية، المعهديين، أليس كذلك؟ نعم، لأنه هناك تركيز في تدريس علوم اللغة العربية بالذات، ولذلك توجد إجادة ويوجد ترسيخ لقواعد اللغة العربية لدى المعهديين كما سميتهم يا أستاذ أحمد. نعم، نتشرف بذلك لأننا منهم وكثير من المستمعين منهم. ثم بعد ذلك تدرجت في التعليم ودرست القانون. درست، ثم بعد أن امتحنت الشهادة السودانية، نعم. وهنا تسمى الشهادة الأهلية باعتبار خريج المعاهد يمتحن في مساق يسمى الشهادة الأهلية. وعندي ملاحظة هنا كما نبه إليها أحد العلماء الأجلاء، نعم. الشهادة الأهلية تعبير خاطئ من الناحية اللغوية، والصحيح أن نقول شهادة الأهلية، نعم. بمعنى أن هذه الشهادة تؤهل الدارس لأن يكون في مستوى الجامعة بعد المرحلة دي. نعم، أهلا لأن يدخل الجامعة. نعم، ولذلك التسمية الصحيحة من الناحية اللغوية شهادة الأهلية وليس الشهادة الأهلية. نعم، شكرا لك أستاذ. مع أنه السائد حتى الآن يعني كثيرون من الناس يقولون الشهادة الأهلية، وكما أسلفت هذا تعبير خاطئ. أنا امتحنت برضو، هذه ناحية لغوية، أن نقول امتحنت وليس امتحنت. الإنسان لا يمتحن نفسه. عليك أستاذ أحمد. صحيح. نعم، امتحنت لشهادة الأهلية، والحمد لله النسبة جاءت نسبة مشرفة، فدخلت الجامعة. جاء توزيعي في جامعة القرآن الكريم
كلية الشريعة، قسم الشريعة والقانون. جميل. درست البكالوريوس في الشريعة والقانون، ثم بعد ذلك حضرت الماجستير، وكان عنوان رسالتي في الماجستير في القانون الدستوري في جانب الحريات. وعلى هذا ما زلت الآن إن شاء الله بصدد التحضير للدكتوراه في مجال القانون، لأنه كما لا يخفى عليكم كنت أود أن تكون الدكتوراه في علوم اللغة العربية، لكن هنا نظام الجامعات لا يسمح أن تنتقل من القانون إلى اللغة. نعم، التخصص الدقيق مهم. تواصل في بحثك البكالوريوس، أليس كذلك؟ وبعد ذلك إن شاء الله هي الرغبة والعزيمة إذا مد الله في الأعمار أن. جميل. أستاذ عبد القادر، سؤال، هل أيضا في اللغة العربية هل عقدت يعني قدمت البروبوزال المسودة لبحث الدكتوراه لأطروحة الدكتوراه ولا لسه؟ لسه دي ما قدمتها، لكن إن شاء الله شغال فيها. نعم. وإن شاء الله أسأل الله التوفيق والإعانة بإذن الله. أنت موفق. إلى فترة نتيجة لمشغولياتي إن شاء الله. نعم. فيما أنت تنشط الآن، فيما تنشط الآن أستاذ عبد القادر؟ هذه إذاعة إرنا. أنا النشاط الخاص طبعا تدريس الآن علوم اللغة العربية من نحو وصرف وبلاغة وأدب. أدرس والحمد لله أمهات المراجع والكتب. أدرس مثلا ألفية ابن مالك، معروفة ومشهورة. نعم. وقطر الندى لابن هشام. في المدارس الثانوية ولا في الجامعات؟ هذه العلوم الآن هي تدرس في الجامعات، لكن بصورة مختصرة وموجزة خالص. لكن أنا بدرس بصورة مفصلة وموسعة لدى مجموعات خاصة في تعليم خاص يعني، وليس في الجامعات والمدارس أدرس فيها المنهج الموجود، والمناهج الموجودة الآن لا تتناول اللغة العربية بتفاصيلها. نعم. أنت أستاذ جامعي الآن، أنت أستاذ جامعي الآن أستاذ عبد القادر؟ نعم. جميل. طيب نأتي إلى الشعر أستاذ عبد القادر. أيوة أستاذ. كيف ترى جنون الشعر يا شيخنا؟ يا أستاذ، جنون الشعر والجنون فنون كما قال الشاعر. أيوة. وجنون الشعر بالذات فنون أيضا. وأنا لي هواية، بل أقول لي غرام بالأدب وبالشعر، وكتبت وما زلت أكتب. أنا كتبت منذ زمن ليس بالقليل عن الشعر وعن الأدب، وما زلت مواصلا إن شاء الله، رغم أن كثير من المشغوليات لا توافيني بالفرص السانحة، ولكن جميل. متى ما وجدت مجالا وفراغا فأكتب في الشعر، وما زلت مستمرا والحمد لله. طيب متى كتبت أول قصيدة؟ طبعا الشعراء يعني أنا في تقديري لا يعرفون متى كتبوا القصائد، لأن الشاعر هو يبدأ بقصائد غير مكتوبة، ولكن قد تظهر للناس قصيدة نعم. مكتوبة أو يقرأها للناس، لكن في نفسه يكتب كمية من القصائد قد لا تظهر للعيان حتى لنفسه، لأنه جواه يكتب ثم تبرز الكتابة للناس. متى عرفك الناس كشاعر؟ أنا لا أستطيع أن أقول متى عرفت نفسك، لأن الشاعر هو يعرف نفسه بطريقة يعرفها الشعراء، لكن متى عرفك الناس كشاعر؟ بارك الله فيك أستاذ أحمد، وأنت سيد العارفين في الأدب وفي الشعر وغير ذلك. يا أستاذ، أنا أول قصيدة كتبتها عام
1986 مم. وما زلت أستمر في كتابة الشعر، وكانت تلك بدايات في الثمانينات، ولكن ربما أقول أنا صارت كتاباتي للشعر جيدة فيما بعد بسنوات، لأن المحاولات الأولى كما لا يخفى عليك يشوبها كثير من الأخطاء وكثير من القصور. مهم. البداية تقريبا كما قلت كانت في سنة 86 تذكر منها شيء أستاذ عبد القادر؟ تذكر منها شيء؟ الآن لا يحضرني منها لأنها دونتها في دفتر، والآن هذا الدفتر ليس معي، ولذلك ما أستحضر بالضبط إنه قلت شنو، قلت فيه شنو يعني. لا عليك، لا عليك. لكن تعتبر هي المحاولات الأولى يعني. جميل جدا، جميل جدا. طيب، والإنسان طبعا هو يتطور كل ما تقدم وكل ما كتب في الشعر وما إلى ذلك. طيب، هل طبع لك، صدر لك ديوان شعر حتى الآن؟ لم يطبع لي ديوان، وإن كان الآن إن شاء الله هناك محاولات وتكون جادة إن شاء الله إنه الديوان الأول يطبع في الفترة القادمة إن شاء الله. نقدر نعرف عنوانه؟ وإن كان أنا لا أميل إلى العناوين كثير يعني. أيوة والله يا أستاذ، حتى الآن اخترت له اسما أو عنوانا، ثمار القلم. ثمار القلم. جميل جميل. نعم. هي قصيدة ولا عنوان من وحي الشعر كله؟ من وحي الشعر يعني يعتبر عنوانا عاما لكل القصائد التي سيتضمنها الديوان إن شاء الله. نعم، لأنه أنت تعلم أستاذنا العزيز أستاذ عبد القادر، الشعراء الكبار لا يعنونون لدواوينهم، يعني ديوان المتنبي، ديوان البحتري، ديوان أبو تمام وهكذا. وأنا يعني أميل إلى هذه التسمية، لأنه أن تبتسر اسم معين، خاصة إذا كانت قصيدة بعينها، وقد هذه تعني حكما على القصائد الأخرى، ولكن أن يأتي من وحي الشعر كله اسم كده لا غضاضة في ذلك. عموما قال الشاعر سيد الكريم، أنا لا أذكر هذا الشاعر هو مين، ولكن قال: ما زلت تتعب مصطفاك وتتعب، يا شعر قل لي أين منك المهرب، من قبل تكويني أراك معذبي، وأخال بعد الموت منك أعذب. والله هذا كلام، يعني أنا الكلام ده قريته قبل 30 سنة لشاعر سوداني فحل لا أذكر اسمه الآن. هذا كلام جميل. فكيف أتعبك الشعر يا أستاذنا عبد القادر؟ الشعر وجع وألم، والناس ينطربون، لكن الإنسان يوجع في الداخل. يعني هو نعم يا أستاذ، كما قلت الشعر وجع وألم داخلي، ولكنه يخرج عذبا سلسبيلا، ما في شيء. ولذلك كما تقول المقولة المتداولة لدى الأدباء، وقد تكون متداولة أيضا لدى كل الناس: الشاعر يحترق من داخله ليكون نبراسا للآخرين. أجل. نعم. نعم نعم. طيب، نحن في هذا المنعطف وصلنا إلى نهاية الحلقة الأولى من حديثنا آنساتي سيداتي سادتي مع الأستاذ الشاعر مولانا عبد القادر محمد هاشم. التقيناه من السودان الحبيب، وإن شاء الله للحديث بقية. هذه إذاعة إرنا. في نص ممكن أقوله عن الحريات ولا ما يسمح الوقت؟ في دقيقتين ممكن أستاذ عبد القادر، تفضل. ممكن.
ممكن. تفضل يا سيدي. عنوان القصيدة حرية الإرادة. نعم. حرية الإرادة. إني أرى حر الإرادة يقدم، والنذل من طيف العدا يستسلم، والوغد يستلب الحشود يسوقها، فيحيلها عبدا يطيع ويبصم. أين الكرامة والشعوب مهانة، حتى غدت هدرا تباد وتعدم، والمستهين يدوسها متغطرسا، والمستكين على الهوان يداوم. يا سلام. والمستبد يرى الشعوب قذارة، فيحيلها تحت التراب ويرجم، والشعب في نظر الطغاة فرائس، إن الفرائس للوحوش مطاعم، والشعب يرسخ في السلاسل كله، فهو المدان لدى الطغاة وآثم، فإذا تحرك للأمام فمرهب، وإذا تطور للطعام فمجرم، وإذا تفاءب للكرى فمعاقب، كي لا يرى حرية إذ يحلم. يا سلام. ويكاد يطلب للتنفس إذنهم، حتى الهواء على الشعوب محرم. والشعب يعجز أن يعارض جهرة، والشعب معتقل اللسان وأبكم، فإذا أتانا المستبد فعاهة، وبقاؤه فوق المناصب مأثم، ويرى مطالبة الحقوق جناية، والحر في نظر الجناة مجرم، وإذا الصحافة أخبرت بحقائق حتما يباح حريمها وتؤمم، والحر تبتلع السجون حياته، والوحش يفترس الشعوب ويحكم. ولقد عجبت من الحشود كثيرة لما ترى بأسا تهاب وتحجم، لكن جرت سنن الإله بليغة أن النهاية للطغاة تصرم. إن المهيمن ممهل لا مهمل، لكنه حين العقوبة يؤلم، يخزي الذين استكبروا ويذلهم بيد الأباة الثائرين ويقسم. إنا سنقتلع الطغاة، وحينها يغدو الطغاة خرافة تتحطم، ونشيع في عرض الحياة وطولها أن الطغاة إلى المزابل تركب، ونطهر الأرجاء من عاهاتهم، فتظل كل الدنا بهم تتهكم. شكرا أستاذ أحمد. يا سلام. ألم نقل إننا في حضرة شاعر فحل الخنزيز مفلق مبهر جدا. أنا أشكرك وأحييك على هذا النص. والطغاة طبعا مصائرهم إلى جهنم إن شاء الله. شكرا لك أستاذنا عبد القادر محمد هاشم، الشاعر المفلق الجميل المبدع. سنلتقيك إن شاء الله في الحلقة القادمة من إذاعة إرنا الدولية في باريس. كان معكم سيداتي سادتي أحمد شريف في الإعداد والتقديم، وتحايا زملائي فتحي عثمان وبنيام سيمون في الهندسة الإذاعية والإشراف العام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الكرام، أهلا وسهلا بكم مجددا. وفيما يلي أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. العثور على 10 مهاجرين إريتريين داخل حاوية في بريطانيا. أفادت سلطات الهجرة البريطانية بأنها عثرت على 10 إريتريين داخل حاوية قادمة من ميناء في بلجيكا. وقالت السلطات بأنه تم نقل امرأتين وطفل بصورة عاجلة إلى المستشفى في مدينة هل، وأن بقية المهاجرين يخضعون لفحوصات طبية شاملة. وأكدت السلطات بعد استجواب المهاجرين بأنهم قادمين من بلجيكا على متن الباخرة الإنجليزية كينج جورج. توقعات إيجابية للاقتصاد السوداني بعد رفع العقوبات الأمريكية. نقلت وكالة السودان للأنباء أن الخبير المالي السوداني عمرو زكريا المتخصص في أسواق المال العالمية إيجابية خطاب الخارجية الأمريكية بخصوص تأكيد انتهاء أشكال العقوبات الاقتصادية المفروضة على السودان. وأشار الخبير
إلى ارتفاع أسهم شركة سوداتيل إلى 11%، فيما ارتفعت أسهم شركة سلام السودان إلى أكثر من 12% في الأسواق العالمية المالية خلال الساعات الأولى ليوم أمس. وفاة الأمين العام الأسبق للأمم المتحدة خافير بيريز دا كويار. ذكرت أسرة الأمين العام الأسبق للأمم المتحدة خافير بيريز دا كويار بأنه توفي أول من أمس عن 100 عام في منزله في ليما عاصمة بيرو. وكان أهم إنجاز للأمين العام الأسبق للأمم المتحدة دي كويار هو نجاحه في وضع حد للحرب الإيرانية العراقية، والتي استمرت لمدة 8 سنوات في عام 1988. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. استمعتم مستمعات الكريمات ومستمعي الأكارم إلى موجز لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وبه نكون وإياكم قد وصلنا إلى ختام فقرات برنامجنا لهذا اليوم. وقبل الختام أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم في البرامج القادمة لإذاعة إرينا. لكم من زميلي أحمد شريف ومني محدثكم فتحي عثمان ومن زملائي في الإذاعة في باريس أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إرينا.